السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. النهاردة انا معاكم في فيديو جديد. هنعمل مع بعض اكلات الشتاء الرهيبة. هنعمل مع بعض ايه بقى؟ هنعمل المحشي. طبعا هو الشتاء عايز محشي يا عدس، فبما اننا عملنا العدس مع بعض قبل كده، يعني حان وقت الايه؟ المحشي بقى. هنعمله بطريقة مميزة وجميلة جدا، هتعتمديها ومش هتبطلي ما تعملهاش بعد كده. يلا الأول نسمي الله ونصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم. ويلا جهزي ورقة وقلم وتعالي معايا يا جميلة. وادي مقادير السهلة والبسيطة جدا. ونقي اللحمة كده رفيعة، ما تجيبهاش اللي هي الجبسة التخينة دي. وعندي هريسة الشطة ومعلقة صلصة وبهاراتك مش هحكمك بيها. ملح، فلفل أسمر، كمون، ورق لوري، حبهان، فركة نعناع بسيطة قوي، طماطم والبصل المبشور. ويلا على البوتاجاز بقى. على البوتاجاز جبت قطعة زبدة كده وسيحتها وحطيت عليها البصل اللي أنا بشره. أنا يعني أنا حطيت بصل كتير علشان المحشي عايز البصل يعني. كل ما تحطي بصل كل ما يبقى أحلى شوية. تمام كده. والخطوة دي كده يا جميلة انت وهي اختيارية. الهريسة الشطة دي أنا عاملاها حامية قوي، اللي هو السبايسي الجامد قوي ده. انت بقى مش عايزة ان هو يبقى حامي قوي كده، لا هاتيه هريسة الفلفل البارد. ما في فلفل بارد كده، اللي هو الأحمر والأخضر برضه. وقلبت قلبي بقى كل كلامك الجميل قوي دون بقى. هرسة الشطة اسفة. هرسة الشطة مع البصل. عايزة اقول لك بتدي طعم وريحة ومذاق تاني عالي قوي. وهزود بقى، احط بقى بهاراتي، مش هحط بهاراتي كلها. هحط القرفة الخشب. اللي متابعني عارف ان انا مش بحب القرفة التانية السايبة. انا بحب القرفة الخشب لان ما بتبقاش نفاذة او بتديلي طعم القرفة، بس ما بتبقاش نفاذة قوي زي القرفة السايبة يعني. وكل واحد برضه واللي بيحبه يعني. انت حابه القرفه التانية تمام شغال، وفيها فوائد كتير جدا. وورق اللوري وحطيت يعني انا حطيت قرفه خشب وورق اللوري وقلبت كل دون بقى في قلب بعضه. بالمناسبه انا ما رضيتش اسلق الكرنب معاكم لاني انا اصلا عامله سلقت الكرنب ده قبل كده معاكم في فيديو، فما رضيتش ان انا اسلقه تاني. هحط لكم برضو لينك الفيديو في صندوق الوصف عشان اللي عايز، من البنات الصغيره اللي عايزه تعرف انا سلقته ازاي وقطعته ازاي. برضه هحط لكم لينك الفيديو. وحطيت في حبه فلفل اسمر بسيطه قوي، بحيث ان البصله تتشبع منه وتدي الحركه دي بتدي مذاق تاني عالي قوي. ده بياخد من النفس ده وياخد ده بياخد من النفس ده، بتبقى حركه جميله قوي بتعلي تيسته شويه. تمام كده حبايبي. وقلبي كل كلامك الجميل قوي ده بقى كده، وانزلي بقى بعد كده بالصلصه. الطماطم اللي احنا عملناها هرسناها في الخلاط. وقلبي بقى. عايزه اقول لك بقى الريحه كانت روعه. يبقى احنا كده ما حطيناش البهارات كلها. حطينا القرفه الخشب وورق اللوري وفركه نعناع بسيطه قوي عشان بتشيل الغازات. و وبعد كده حطينا الايه؟ فلفل اسمر. وبعد ما نزلت بالطماطم بتاعتي حطيت بقيه بهاراتي بقى عادي خالص. تمام كده. مش هحكمك ببهارات. البهارات اللي انت عايزاها بس ما تزوديش في البهارات، لان كتره البهارات بتغير من طعم الحاجه ذات نفسها. وبعد كده رحت جبت بقى قطعة معلقة كبيرة كده الصلصة. دي معلقة كبيرة كده بتعلي التست شوية. وغير من انها بتعلي التست بتديله حمار كده وشكل جميل قوي. وعايزة تحطي مكعب مرق تمام، مش عايزة تحطي بلاش يعني. احنا هنعمله باللحمة وكده فبلاش يعني. وهقطع الخضرة اهو معاكم زي ما انتم شايفين كده. والبصلة كمان. والبصلة دي انا هقسمها لجزئين، هوريكم انا هقسمها. هحتاجها لحاجتين معاكم. قطعيها قطع صغيرة خالص كده. قطعت البصلة معاكم وجبتها وحطيتها في طبق وحطيت عليها ايه بقى؟ نص معلقة ملح. وحبة فلفل أسمر ودعكتهم في قلب بعض كده. دعك جامد ما يهمكيش. وجبت اللحمة بتاعتي. أنا بختارها رقيقة شوية، مش عايزاها تخينة ومجبسة. تمام.
وحطيت عليها حبة فلفل أسمر وحبة ملح. وما تقلقيش من الملح، اللحمة بتاعتك هنا دي هنا مستوية، يعني مش مستوية، صغيرة أقصد. وجبت بقى المقلاية بتاعتي وحطيت إيه، تمسيحة زيت كده بسيطة، لأن هي هتنزل منها أصلا. وحطيتها بقى إيه وهشوحها وإيه، هقفل مسامها خالص. إيه، قفل مسامها ده هيخليها من جوه جوسي كده وطرية، وتحتفظ بالفوائد بتاعتها، وهتديها طعم تاني خالص يعني. هفضل أشوح فيها كده. طبعا انت هتسيبيها لما انت هتدعكيها بالملح والفلفل الاسمر، هتسيبيها شويه قيمه نص ساعه كده يتشربوا من بعض يعني. تمام. وبعد كده تروحي مشوحات التشويحه الايه اللي قدامك دي، وحطي بيه روزماري، فركه نعناع بسيطه قوي. حطي بهارات بسيطه قوي يعني، كمون. جبت البصلايه اللي انت شفتها، اللي انا عملتها دعكتها بالفلفل الاسمر والملح دي، خدت نصها وحطيتها عليها. والنص التاني هوريكم برضو، تابعيني للاخر، هتعرفي النص التاني بالبصلايه هعمل بيها ايه برضو. يا روايحك بقى ويا تكاتك يا مناد، عايزه اقول لكم ريحه روعه بجد. وغطيها كده وسيبيها مع نفسها ايه قيمه 10 دقايق بالكتير قوي يعني. وعلى ما هي تتعمل يكون انا خلاص الصلصه بتاعتي بتاعت المحشي خلاص اتسبكت اهيا. شوفوا حمرا ازاي وجميله ازاي. وهنزل بالرز بقى، وهفضل اقلب فيه لغايه ما اشوح، اغلف الرزايه، كل الرزايه بالايه، بالصلصه، واخليه كله يتغلف في قلب بعضه كده، واخليه يتشوح مع بعضه يعني. تمام. وحطيت الخضره بتاعتي اهون عليها. والنص البصلايه التاني اللي انا وريتها لكم في الاول اهو حطيتها. الخطوه دي جميله قوي، بتدي للمحشي طعم ومذاق تاني خالص، خليكي في حته تانيه. يبقى انا البصلايه دي قسمتها لنصين. نص حطيته في اللحمه وهي بتتشوح، والنص التاني حطيته على الايه، على الرز كده. وجبت الحله بتاعتي بقى الصغيره كده عامله زي الطاجن، رحت فرشت فيها ايه، طماطمايه بصلايه، ورصيت اللحمه اللي انا شوحتها زي ما انتم شايفين كده. وطبعا انا لو انا هقعد وافرش وايه وهمنجي نفسي كده وايه وهحشي، بس انا بوريكم بس ايه طريقه الحشو للبنات الصغيره تحشي ازاي يعني لو هي مش عارفه. جيبي طبق كده وروحي ايه واحده واحده كده وافرجيه واعملي بيه. انما لو انا بوريكم بس قصاد الكاميرا، انما انا كده هفرش وهعمل اللي انا بقى بطريقتي عشان اخلص يعني. مفيش اسهل من كده، مفيش اسهل من كده. ورص حلتك بقى كده. بصوا بقى، شوفوا سهل ازاي، سهل خالص، ما بياخدش وقت خالص. اكله حلوه وشتويه جميله. رصيت الحله اهو زي ما انتم شايفين. طبعا احنا طبعا ما سلقناش اللحمه، طب ما عندناش شوربه، طب نعمل ايه. هجيب ميه سخنه ومعلقه صلصه كبيره ومكعب مرق، مكعب واحد بس. تمام. وحبه ملح، وظبطي ملحك بقى على الاخر. وعايزه بقى تحطي قطعه سمنه تمام، مش عايزه تحطي بلاش مش مشكله، بس يستحسن يعني تحطي قطعه سمنه يعني، سمنه بلدي. انا حطيت هنا مكعبين مرق اهو زي ما انتم شايفين كده، وهدوبهم على الاخر. وظبطي ملحك بقى واسقي الايه، المحشي بتاعك. بصوا بقى، كان عايزه اقول لكم كان روعه. وحطي وقبل ما تسوي كده حطي عليه طبق يعني، وانت بتسويه كده حطي على وش الحله طبق كده، بحيث ان المحشي الرز ما يطلعش منه ويتهرول والكلام ده كله. فاهمين. وبصوا بقى النتيجه طلعت ازاي. انا ما يعني الكاميرا بصراحه ما قلبتوش قصادكم لاني انا صورتها بس والله اتحذفت. شوفوا بصوا جماله ازاي. وبصوا هوريكم اللحمه بقى مستويه وشكلها رهيب بجد. بصوا عامله ازاي كانها مشويه بجد. بصوا من جوه جوسي وجميله ازاي. احلى طاجن محشي، احلى محشي هتاكليه بجد. يا حبيبه قلبي، يا رب لو الفيديو كان عجبك تعملي لايك واوعي تنسيني بيه. ويا رب اكون افدتك بلو بمعلومه صغيره قد كده. وكل سنه وانتم طيبين، وبحبكم في الله يا احلى متابعين في الدنيا. وباي يا احلى متابعين.